بسم الله الرحمن الرحيم. يحرص كثير من المزارعين على إنتاج ثمار الطماطم داخل البيوت الحامية بمواصفات عالية وأحجام يرغبها المستهلك من بداية الإنتاج حتى نهايته، وهذا سيحقق ربح مادي جيد للمزارع. قد يتفاجأ المزارع بعد استمرار عمليات الجني أثناء الموسم بصغر حجم الثمار في الأبراج أو الأدوار الموجودة في الأعلى، وهذا قد يكون شيء طبيعي لارتفاع النبات وقلة امتصاص العناصر لهذه الأدوار، أو قد يرجع إلى طبيعة الصنف المزروع. لكن قد يكون حجم أو صغر حجم الثمار غير طبيعي لعدة أسباب، أهمها حالة التسميد غير جيدة للنبات، خصوصا عنصر النيتروجين الذي له دور في نمو المجموع الخضري الذي يغذي الثمار، أو العنصر البوتاسيوم الضروري في جودة وحجم الثمار، فالنبات يحتاج بكميات كبيرة. كذلك قد يكون عدد الثمار في العنقود أو الكلستر كبير، بالتالي لا يزيد حجم بعض منها. هناك أسباب أخرى، فدرجات الحرارة العالية التي تصل إلى أعلى من 30 درجة مئوية تسبب إجهاد حراري للنبات ويستهلك العناصر التي يمتصها الجذر لتغذية المجموع الخضري دون الثمار، بالإضافة إلى أن ارتفاع ملوحة مياه الري تعيق امتصاص بعض العناصر التي تغذي الثمار. أخوان المزارعين، من الضروري الاهتمام ببرامج التسميد حسب مراحل النمو للنبات والموصى بها من قبل المختصين، واختيار الصنف الجيد التي تكون أحجام ثماره مناسبة، بالإضافة إلى استخدام مياه ري ملوحتها قليلة. نقطة أخيرة، نحرص على عدم إزالة الأوراق المجاورة للثمار حتى تصل إلى حجمها الطبيعي المناسب للقطف.